نمشي على www.facebook.com. دونك شنو عطاني هنايا؟ هانت كيما كتشوف معايا عطاني لي زانفورماسيون، قال لي داك خونا. اذا هذه هنا نوع ديال لا ريزوليسيون، هنا نوع، ركز معايا، هذه لا ريزوليسيون معلم، هذه لا ريزوليسيون ديريكت. اجي ندوزو لا ريزوليسيون انفيرس، غناخد لادريس اي بي وغنبينغي ياك، غنبينغي شنو غيعطيني؟ دونك ميمكنش ليها دير هكا، غنخدمو بواحد اللوكاب اللي كنت شرحتها ديجا. دونك انيس لوكاب هادي اللي كتمكنني باش كنتيستيو السيرفر ديال انيس كيخدم بلا ريزولوسيون ديريكت مزيان ولا ريزولوسيون انفيرس اللي كتسالي لا كونفيغوراسيون ديالها. دونك انيس وغندير لادريس اي بي ديالي. شنو عطاني هنا؟ عطاني بانه مزيان. دونك عطاني السميه كامله ديال السيرفر، شتيها؟ هذا هو السميه ديال السيرفر الحقيقي اللي كنتعامل معاه ديال فيسبوك، هذا هو السميه ديال السيرفر الحقيقي ديال فيسبوك. وانا بغيت بالعاني ندير لكم هادشي. وهادي شنو هي؟ هادي كتسمى بالكانونيكال نيم. دونك هادي هي الكانونيكال نيم، يعني راه كاينين بزاف ديال لي سيرفر ديال لي سيرفر ديال فيسبوك، راه ما كاينش واحد، كاينين بزاف وكاملين. يعني ملي كنكتب www.facebook.com كنمشي لاقرب سيرفر ديال فيسبوك قريب ليا، فهمت؟ دونك هاد السي ال فيسبوك كنكتبها كيمشي كيدوزني لاقرب سيرفر فيسبوك. دونك راه ماشي كاع لي سيرفر فيسبوك سميتهم www.facebook.com، هذا فقط هي كانونيكال نيم، اما هذا هو الاسم الحقيقي ديال السيرفر اللي كنتعامل معاه. مفهوم؟ كما قلت هادشي راه ما غتلقاش شي اخرى، ونتمنى يكون واحد الدعم بزاف حيت محتاج للدعم باش نزيدو نطورو ان شاء الله من المحتوى ديال القناه. دونك سوا start of authority plusieurs paramètres concernant le domaine، هذا تا هو مهم بزاف. nom du serveur primaire de la zone، يعني السميه ديال السيرفر اللي مسؤول على لا زون، يعني هو بحال نقولوا هو المعلم ديال لا زون، هو اللي كيقدر يدير كلشي. l'adresse mail du réponse ou replace par point. durée de TTL de l'enregistrement fourni، يعني لا durée de vie، يعني مثلا تسجلتي شحال المده اللي الا ما درتي شي تحرك ما عاودتيش ما درتيش شي، يعني ما قلبش عليك شي واحد ولا انت ما كنتيش كتحرك غتسوبريم. دونك نكملوا. هذا واحد ليكزومبل يعني باش نفهموا مزيان. ديليغاسيون دو زون، يعني هنا كتلقى هذه السميه ديال السيرفر دي ان اس. دونك هذه السميه ديالو ها هي، وهذه السميه ديالو وسط الدومين، يعني السميه ديالو السيرفر دي ان اس والسميه ديالو وسط الدومين، السميه ديالو وسط الدومين. انغوجيسترومون اي بي في 4 كما كنت قلت، هذه السميه ديالو وهذه لادريس اي بي، السميه ديالو ولادريس اي بي، يعني السميه ديالو هذا الاف كيو دي ان، ركز معايا مزيان، هذا الاف كيو دي ان وهذه لادريس اي بي ديالو. رجع لشي سيرفور كوريي، اذا هذا السيرفر ميل ديالي، السميه ديال السيرفر ميل و 1050. دونك ديالاش هاد 1050 هادي كتسمى بالبريوريتي. البريوريتي شويه افونسي، يعني البريوريتي شكون اللي تعامل معاه الاول، اون فافواغ ان شاء الله. الا كان واحد الطلب ديال الكور ديال لادمينستراسيون سيستيم. دونك لي تيب دالياس هنايا كتلقى مثلا fr.org.1، ولكن ها انت شنو سميتو text.wikipedia.org. فهم تكست واش غادي يكتب لك text.wikipedia ولا يكتب لك مثلا كما كنا شفنا في هذا ليكزامبل ديال هنايا. واش انت اخويا تقدر تكتب هادي عاقل عليها؟ كندير لك واحد كانونيكال نيم انفو كتكتب مثلا كتكتب هاد www.facebook.com، فين هو www.facebook.com اوتوماتيكمون كيريديجيك لك السيرفر بالويب القريب. فهمت الفكره مزيان؟ دونك زون دي ان اس on va ajouter des informations de ressources. il faut créer dans هادو ماش مهمين. هاد الكور يكون طويل غنقسمو واقيلا. دونك la zone DNS avant d'ajouter des enregistrements de ressources il faut créer dans le système DNS la structure qui va les accueillir. مزيان. Les conséquences logiques sont appelées des zones. Quand elles ont créé un fichier de zone est créé et stocké dans le propriétaire d'enregistrement de ressources. متفق معاك ولا؟ une fois كتكري الدومين ديالك، يعني une fois كتكري الدومين ديالك كيتكريا واحد الفيشي ديال الزون، كيتكريا فين في السيرفر دي ان اس ديالك. دونك هاد الفيشي سيرفر دي ان اس، هاد الفيشي زون
كيكون كيحتوي على كاع لي زانفورماسيون اللي كيخصو الدومين ديالك، منها السميه ديال لي ماشين وكاع لي زانفورماسيون. دونك لي كاركتيرستيك دون زون غندوز باش ما نكثرش بزاف. لي تيب دو زون، دونك لي تيب دو زون كاين انواع ديال لي زون، يعني انواع ديال لي زون اللي تيكون مسؤول عليهم واحد السيرفر دي ان اس. كاين لا زون برينسيبال، لا زون سكوندير، لا زون ستاب. دونك لا زون برينسيبال كوبي اي ليكتور اكريتور دين باز دو دوني، يعني انه لا زون برينسيبال كيمكن ليا كيمكن لذاك السيرفر، يعني ذاك السيرفر اللي مسؤول على ديك لا باز برينسيبال كيمكن ليه يقراها وكيمكن ليه انه يكريتور، يعني كيمكن ليه يكتب فيها يموديفي فيها فهم، لانه كيمكن ليه يقراها ويموديفي فيها. عكس انه الا كانت واحد الكوبي ليكتور سول دون باز دو دوني مزيان. هادشي بطبيعة الحال يعني خصك تشوفو في الواقع، خصك تشوف في الواقع كيفاش كدير هادشي، تابليكي واحد لاب باش تزيد تفهم مزيان. دونك انا بغيت نشرح. دونك اون زون برينسيبال شنو تنقصد بها؟ يعني واحد لا باز دو دوني، هاد لا باز دو دوني كيكون فيها كيحتوي على دي زانفورماسيون اللي كاينين عندي في الكليون وسط الدومين. دونك هاد لي كليون كيمكن ليا انا كادمينستراتور ملي كندخل السيرفر دي ان اس كيمكن ليا ناجوتي كليون، سوبريمي انجسترومون دو ريسورس، اجوتي انجسترومون، ندير اللي بغيت فهم. الا كنت مثلا مسؤول على واحد السيرفر دي ان اس اللي كاين في واحد لا زون، واحد السيرفر دي ان اس سكوندير، يمكن نقول واحد السيرفر حيت كاين انواع ديال لي سيرفر. دونك لي سيرفر دي ان اس كاين زون سيرفر دي ان اس برينسيبال اللي كيكون يمكن يكتب في لا زون يمكن موديفي كيما بغيت، ولكن عندي واحد السيرفر سكوندير كيمكن ليا فقط نقرا داكشي، يعني ما عنديش الحق نموديفي وسط لا باز وسطا. المعلومه المهمه اللي بغيت نقول هنا انه الا كانت مثلا ستاب بلاتي، الا كان مثلا عندي سيرفر برينسيبال ياك، وانا مثلا انا ككليون بغيت نتعامل مع واحد السيرفر، يعني بغيت نتعامل مع واحد السيرفر اللي سكوندوري، واحد السيرفر سكوندير. دونك هاد السيرفر سكوندير اوتوماتيكمون واحد الباك، الا كان سيرفر برايمري، الا كان سيرفر بريمير اوتوماتيكمون تكون عنده لا زون بريمير. الا كان سيرفر سكوندير اوتوماتيكمون كتكون عنده كتكون عنده واحد لا زون سكوندير و سيرفور عاوتاني ستاب. دونك سكوندوري، الفرق ما بين السكوندوري والستاب قلنا الفرق ما بين السكوندوري والبرانسيبال انه البرانسيبال يمكن يموديفي في لاباز، السكوندوري ما يمكنش ليه نموديفي في لاباز، ولكن انه مثلا شي كليون الا بغى يطلب مثلا شي حاجه من هذاك السيرفر سكوندير، قال لي خويا بغيت لادريس، بغيت داك خونا فلان فلاني، بغيت كذا، كيعطيه ديك يعني كيعطيه ديك لي زانفورماسيون. عكس انه الا درتو ستاب شنو كيدير؟ ملي كنمشي كنطلب منه كيمشي حتى عند السيرفر برينسيبال كيسولو عاد باش كيجاو. خاصك تعرف ان ستاب ما كتستعملش، كتستعمل فقط البرينسيبال والسكوندير. السكوندير مثلا الا كان ديليغي دي تاش وما بغيتش واحد يموديفي ليا في لاباز ديالي ديال الدي ان اس. زون ديريكت اي انفيرس ديجا كنت هضرت على الفكره ديالو. دونك زون ديريكت كتكون عندك سميه عاديه وهذا، وهنا لادريس اي بي، وهذا ديجا كنت هضرت عليها في مزيد دقيقه.